عرفتي حنا في الاستاد القاهرة مني دخلنا ما سكتش هذاك الجمهور، كان تقريبا واحد 100,000. والله ما سكتوا من قبل ما يبدا الماتش حتى سنة الماتش، لدرجة ضرنا راسنا بالغوات، ماشي شادينها ما طلقوهاش، والله العظيم تضرنا راسنا بالصداع. انا بقيت نقول ويني هذا جمهور، هذا هو الجمهور. اش الجراد، تحية للجراد. شو راه ما كاينش في العالم هذا اللي غيطيح منا. شو واخونا تورقتي ساعتك سالاش الاخر ديال العام، قلب على شي شركة ديال الزبال ولا شي لعيبة سير ليها، الله يسهل عليك. كورة بعيد عليها انت كل البعد، جيتي باغي تدمرنا ولا الله اعلم شنو هو، ما عرفنا شنو انت اصلا، انت شنو هو. ما بين ليلة وضحاها خرجتي جيتي في واحد الوقت اللي كان ازمة وكنا محتاجين شي واحد، داكشي علاش تقنا فيك ودرنا فيك الثقة. ولكن دابا ساعتك سالاش، العالم كله عارف جراش كيسوا، ما تقارناش نتايا مع جمهور الاهلي كنحترموه، كما تقارناش معاه، ما كنتقارنوش بالبقيه، فهمتيني. وراه الجراد راه ماشي 90 دقيقة، راه قبل من الماتش بساعتين ومورا الماتش وزيد وزيد. كون راجل راه نبقاو نغوشو من 7 الصباح حتى 12 ديال الليل. دابا تورقتي سير الله يسهل عليك، ساعتك سالاش ديما ديما. شوف باش تقارن بعد قارن راسك انت مع الرئيس ديال الاهلي، هذاك راجل نعم الرجولة، نديرو لينا فريد. المهم تخيلوا بان راه بصح داكشي اللي كتقول نتايا وكتقارن بين الجراد والجمهور ديال الاهلي، راه جاش معاه هذاك رئيس تبارك الله كي investit، كيخرج من جيبو وباغي الاهلي كتطلع. راه كيبان لي شي لعاب اللي ديال شي فرقه اللي كتنافس راه كيمشي كيجيبو كيحيدوا ليهم باش فهمتي، باش ما يبقى عندهم هما والو، هو يبقى مزيان كيلعب بيه، كيدي بيه ال Champions League ويدي بيه البطولات ويمشي يبيعو يحترف وهو بخير مخرج فلوسه. انت راه ما داير والو، انت راه دعمناك حنا وطحتي مع الجراد عند واحد الشعبية كبيرة، ركبتي على الموجه، شهرناك. راه انا مشهور عليك نتايا، انت قبل ما تجي الراجل انا مشهور عليك نتايا، ودابا وليتي انت وليتي باغي تطيح منا وتقول فلان وفلان. سير اخويا الله يسهل عليك، وراه بعيد عليك الراجا، الراجا قبيحة، الجمهور ديال الراجا قبيح وما فهمتي، راه ماشي من مستوانا انت الصراحة. والصراحة تقال والله تشوف تيفي، شوف تيفي راك تعرف لك نتايا راه ما كذبوش، ولكن كنا كنقولوا خونا راه جاي وغندعموه وغنموشوا معاه، داكشي علاش. اما دابا الاخر ديال العام سير الله يسهل عليك، راه ما تصلحش لينا وما نصلحوش لك، ديما ديما راجا والله يعلي الدرجة. وشو الهضرة من عند الرخيص راه ما كتزعزع ما كتقيس، كلشي عارف، والعالم والاهلي والجمهور ديال الاهلي والصحافة ديالهم وكلشي اعترفوا بان صوت الجمهور ديال الراجا داك الماتش راه شوية وصوتهم كان مسموع للجمهور ديال الاهلي. وجيت تقول لنا هذيك الهضرة باش بغيت provoquer نا ولا ما عرفت شنو هو، سير ما نصلحوش بك، سير الله يسهل عليك، انت راك بعيد كل البعد على التسيير ديال الكره، ما كتعرفش كره، راه باش ت bloquer الكره ما كتعرف باش ت bloquer الكره، وعاد تكون مسير وعندها غتسير واحد الفريق اللي عنده واحد الشعبية كبيرة، فريق اللي كيعرف الالقاب. سير شد لك شي فريق اللي صغير اللي انت كتنتمي ليه، هذاك راه يصلح معاك، هذاك ما عندوش المشكل. اما الراجا خص شي رئيس يكون راجل واللي اللي قادر يهز بها، فهمتي؟ انت راه ما والو، سير الله يسهل عليك، الاخر ديال العام قلب على راسك ما تصلحش لينا.